ايه الاخبار؟ زمان قبل انتشار الموبايل كنا بنستنى مكالمة على الارض او جواب من حد عايش بره بيبعت لنا جواب، ومتعود ان هو يبعت لنا جواب يطمننا عليه، او ورقة كده مهمة توصل لنا من مصلحة او من مكان احنا شغالين فيه، وكنا بننتظر بعض بصبر وبلهفة وبدون اي شكوى ولا تذمر. لا، والجميل لي كمان ان احنا كان في تقدير للي ممكن يحصل لو حد جاي لنا واتاخر ومعرفش يتواصل بينا، وبالتبعية ومع الوقت كان اسهل جدا ان احنا نفهم كمان لازم ننتظر الرب وننتظر وعوده. ودلوقتي ثقافة الانتظار تقدر تقول كده ان هي اتمسحت خالص من حياتنا. للاسف بقينا عاوزين كل حاجة اكليك ضغط الزرار تحصل. يعني انت دلوقتي تقدر توصل لاي حد على المحمول بتاعك او الواتساب بتاعك، ولو ما ردش عليك يبقى تعتبره كده ان هو جافش منك او متكبر، ولو ورقة اتأخرت تتذمر وتطلع عن في البلد والحكومة والكوكب. وللاسف فكرة انتظار الله ليستعلن ذاته او حضوره او يحقق وعده بقت تحدي كبير جدا معانا. فانا عايز اشجعك النهارده انك تسترد لحياتك ثقافة الانتظار، انتظار الناس، انتظار التغيير، انتظار تحسين العلاقات، انتظار الرب. ساعتها تسترد راحة كبيرة جدا اكبر من اللي انت بتتخيلها. ومن احلى الافلام الرومانسية اللي شفتها في فيلم اسمه ذا لاك هاوس. في الفيلم ده كان البطل بيحب واحدة واكتشف ان هما في زمانين مختلفين، وهي اكتشفت ان لو جالها وعاش معاها في اللحظة ديت هتحصل حادثة وهيموت، واقنعت ان هو ينتظر سنتين، وهي انتظرته في البيت ده. وده شكل الانتظار، حب على نار هادية. والفيلم كان مليان حوارات جميلة عن الانتظار، ومن أجمل الجمل اللي اتقالت في الفيلم ده there is always something better coming around the corner. يعني دايما في شيء أفضل جاي من بعيد. الانتظار بيجعلنا أشخاص أفضل. اتعلم إنك تنتظر، اتعلم الصبر، خليك صبور في حياتك واجتهد وتعلم وطور من نفسك. هتلاقي مع الوقت ما تستعجلش النتائج، انتظر وكده الرب هيكافئك على تعبك وعلى مجهودك وعلى البذل اللي انت بتبذله في أي حاجة انت موجود فيها. فانتظر وعود الرب لحياتك انه هيكافئك خير على اللي انت بتعمله. سلام.